اكبر مشكل في هذه الحياة هي تكون عندك مهام كثيرة وانت يدك بوحدك وما لاقي جهد، كتبغي تسطا صافي. هادشي اللي واقع مسكين هاد الشاب هذا مول البوط. شوفوا معايا انت ما حيرتو مسكين يحضي المرمى ولا يبقى مقابل الكره ولا يحضي السبسيليات ديالو. جالس في محل كتبيع وكتشري ما بك ما عليك، حتى بواحد اللحظة كيجي واحد الشخص مسلح وكيبدا كيضرب بالقرطاس. شنو يمكن لك دير في هاد اللحظة هادي؟ واش غادي تقاوم ولا غدير مثل هاد التصرف اللي داروا هاد الناس هادو؟ هبطوا عليه وريدو. ولكن انشوفوا من بعد ما هبطوا ال rideau شنو غادي يدير هاد الشخص اللي مسلح. مسخت الوالدين، هادي كانت خطه دايرينها باش يشفروا البوطات. وشوف مسخت الوالدين الشفاره شحال ولاو مطورين. ودابا هادو حتى لا قدر الله وشدوهم يقولوا مع كاميرا خافية كنضحكوا معاكم.